بزونة. ايه بس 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 بس. تعال ابوك كمشها ابو. تعال كمشها. والله الصيد اذا مو من الصبح ما تحصل. صدق والله. والله اذا مو من الصبح وعلى براد الجو، اي من تمطر. من تمطر هم الصيد يكثر. ايه هاي شوله، شلون شوله زينها كلها طبعا تلقي نايم جوا. نايم. كسريه وهوائيه، شنو حتى اذا فردي هوائية. ايه هواية مجموعة هم دي يصيدون العالم، هذاك هم عنده كسر هوائي. هم دي صيدي. ايه اسوي له zoom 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 احسن. يلا اليوم صيد ارانب. طيب غزال ورده. حتى القبانه ما شلناها. هاي مال احمد. لا حاجة. اضرب وكل لساني وكل لساني. ما طارن. هاي اني. اطبق بعد، اطبق بعد. يلا هسه من هناك صار عند خالك، اصبر. اطلق. لا ماهر. قطمتها وردة. ها؟ قطمتها. بقى وردة شلون راح اقطمها من النص؟ يلا. اصبر. اطلق. اطلق لها السوق. طبعا هذا قوي بس ما صدقت كسرها الهوائية الامريكية. ما تكسره؟ ايه. اقف اقف. والله جرب هذا البطل يكسر بيها. نجربه. ايه تعال بعد شوي. هسه هسه ذهب. شلونه؟ ما بقى بيه شيء ورده. حتى ما تحرك. ايه قوية ما شاء الله. البطل ابو اواب. وقعد. لحقنا عليها. شنو شعورك من قفزت؟ احمد؟ شعورك شوية؟ احس رجلي صارت ثقال. يلا انا يلا القوية. الزم. لا انت بس شو اسمه؟ هسه ماكله غير؟ لا لا. بس المهم شنو؟ صدق والله؟ فك لي اياها. واحدة خلي طشر اذن البطالة وردة. لا لا مسحوبة يا معود. هو يقول لي وزاني. قلت له هسه مسحوبة ولا لا؟ اصبر. مسحوبه. إيه. ما اسحبها؟ هاي من تريد تضرب؟ من تريد تضرب؟ اصبر هسه مسحوبة. لا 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 تدوس. اصبر خله نيشن. هو نفسه. يبا عشان اذا انا سلمان عليك. والله شعوري اشعر بالفرح والانتصار. ادري ضارب، ما تقول لي ضارب. لو يفتح. بس مو قوي عبالي قوي مرة. طبعا احنا اليوم طالعين للصيد، بس غزلان قليله، بس ارانب. شنو السالفة من انا الوضع ما عجبني. اي، فما لقينا ارانب وغزلان، فدنيشن على البطالة احسن من نرجع. احسن من الموت. يعني إيه. ما طلقات وين نصرفهن؟ زحمه، احنا قايلين لها ليتنا عشاكم وغداكم على لا تسوون. ايه، عافية. زحمة بعد. خص كمية مال منكر ورده. والله جبت حيده والله. يلا حاول منها، قرب منها. احمد، تدري شو تسوي؟ اقرب قبل يطلع مني يطشرك. قبل لا تصور، مو تقشر. يلا. حط واحد فوقاهن وجيب الفوقاهن مو جوا. والله احمد. فاتح؟ ايه. ما هذا؟ طشرته للمنكر. طشره. ادري تريد تضرب بيد واحدة، شنو شكو؟ ترى ردتها قوية، ردة فعلها. الحياة تجاوب. منو إيه، أنت؟ الخاطر هاي ولا اخر منو؟ تجربة جوز تسويها. هاي اخر شيء تسويه وتروح بعد ما تشوفها. ما ساحبه. يلا اسحبها معود، لا تشاقى. لا لا، الزمها زين، مو هيجي. زمان زين باليمنى. نحن لها. لا لا، دبرك طلع. هنا يتحرك ورده. ماشي عبد الله. يلا. اي يجن. هيجي. طشر، اي. يلا. يلا. هاك هاك، اصبر اصبر. لا، شنو؟ طال بقاي ويا يلا. حتى تغوى. ابتعد ابتعد ابتعد، روح هزهن هزهن. مو اثنين شاخرين. لا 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 تشاقى هسه، لا واخر عمي والله طق بين ايدك ترى مسحوبه. بس احمد هو بس ينضرب. هزهن قوي يا عبد الله. زي ما يجي يضربوه. هزهن قوي، لا قوي قوي، هزهن قوي. ايش بيك؟ شلون انا هزيت هن؟ عبد الله. ايه. والله ما انتم ما تعرفون، ما بيكم. اقف اقف عبد الله، خله اجيك. ايه، صعب واحد. والله عبد الله، عبد الخالق نشانك حلو. طور منه، طور منه، شو تقول؟ ايه. تبع من احتاجها؟ يلا. وين ضرب؟ راح بعد لا تطلع ويانا. شفت وين ضرب؟ ضرب وين؟ جيب. ايه. جيب عمد جيب. طين طين له، طين له. طير الصقار. صقارة تحكي للزلم. لا لا، طير على عبد الخالق. اصبر. لا عبد الله، مو شرط لا يجيب. دبي بعد. يلا، مو حتى راح يوقف. خليه يوقف، ما نريد يوقف. يلا يلا، لا ماكو، هو يتحرك. جاء. ما جاب. واقفة. تمشي قدام للبيت. واقفة واقفة، لا لا، واقفة، اصبر اصبر اصبر. لا لا، واقفة. انا ما جابها. يلا بش روح البيت، مشي، روح تمشي. كل واحد ضربه. روح تمشي، روح تمشي. انا بس واحدة والله. دي يتعاركون، دي يتعاركون. يلا يلا قبل لا يوقف. يلا هسه تبين بعد. يلا. روح تمشي البيت. مشي لا. البيت. روح تمشي البيت. جت بيه. خوش عليك. جت بيه. والله جت. ما جتي. الكاميرا جت. ما جت، لا تحلف، لا تقضي حياتك، تقضي حياتك حلف، تقضي حياتك حلف. هاي التصوير. تقضي حياتك حلف. واقفة. نفسها، نفس مالته، نفس الرنه مالته جتي. اي واقفة. قم قم قم. قم قم قم، روح البيت، روح البيت، روح البيت، روح البيت، روح تمشى. يلا ماكو، نضرب دجال. اضرب. قصة الزبدة جبتها. والله ما في. لا لا تحلف. انا ما في. اعطيني دليل. دليلك شوف. يلا اضرب. اضرب دجال. يلا عاد. يلا. هاي جيبها. والله حركتوه. لا حركتوه زايد ولا بس ذيك الساعة جت صدفة. جيب هاي ذيك ما نحسبه. يلا عمي طير ضربه. يلا عشان قبل لا يوقف. ايه يلا يلا يلا. هسه هاي لا اروح اتمشى. هاك روح هزه. لا عادي عادي. لا شنو عادي؟ مهزوز؟ لا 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 راح يصير لبن؟ ما يخالف. شو؟ ادري شنو هو سفينة نوح؟ لا والله سوي لي هيجي حتى تصير عدالة. يلا نطيل لخ نطيل لخ نطيل لخ. اوكي نطيل لخ وتمشوا للبيت. شيلها شيلها شيلها. سريعة. شيلها خليها يمك يلا عادي هيك بيدك. بس انت وقف ضرب فيها. هو تلزم مرة. جتي يمين. جتي؟ تصوير مفتوح. شوف شلون يجي علينا، لا ليش يروح؟ عم قول بي. قول لي مو بي. لا مو بي والله ما سمعنا. وين بي؟ لا والتصوير يشهد بعد هنا الله اعلم. لا بيننا وبينه تصوير. انت ايش علي؟ ثلاثة مدونا. وهي تفتر؟ شنو تفتر؟ خذها منه خذها منه. لا عمي بدون هسه. اي يا سلاب بعدها هي. يابا يسيل. لا اثنين. لا وحده يا عمو. لا اثنين. ما يخالف. يجيبها قلت لك. يلا. هسه من يجيبها؟ لا الي هسه. مو واقف هو يتحرك. زين. شوف عبد لا بعد هاي اثنين احسن والله. لا كل واحد برا. لا اثنين. لا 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 الزاغر ولا بالدجال. لا اثنين احسن والله يا ولد. يلا ديال اضرب. بس تضرب واحدة انت. وقف شنو؟ وقف هواي وقف. يجيبها. والله عبد الله يعني انت صدق يعني هسه انت ما تستحي. ذرة مستحى ما عندك. شوفوا بس لا مو قلنا كل واحد وحده. قلنا اثنين. وش تسوي؟ لا عوفها. ولا مو من تهيد يحكي ظل يحكي. يلا. يجيبها. بيده ترجيح. تحداه. طيب بعد وحده. طيب. هاي استهزاء. لا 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 استهزاء ولا ما تجيب. ما تجيب. اعطيك بعد 10 ما تضرب ما تلوحها. هي ضربة واحدة النيشان. يلا ابو نميلة. شوف قعدته مال. شفتها؟ قعدته مال التواليت. يلا هاي ضربتين. يابا تدري اذا انا جيت ضربتين اثنين جبت هنا خزيكم. احنا ننكر قول ضربوا بالاحجار، احنا اثنين هو واحد. صح. هاي التصوير شنو؟ تصوير ما يبين بالضربه مالته. هم نقول مو بي. ايه لا والله صدق مو بي. الزم. روح البيت، روح تمشي، روح تمشي البيت. الزم صدق تحشون؟ عارف شو اسمه يجيبها قبل ارجع براجي ويقول روح البيت. لا يجيبها والله قريب. اذا ما جبتها ضربه واحدة قبل نطلع. ها والله اذا جبتها سويها ضربتين. وايد تاخر احمد، انا مستغرب انا غبي. شوف شوف وايد تاخر. هاي ضربة عبد الخالق ضربها، انت ما طالع بالتصوير. يلا عبد الخالق، يلا عبد الخالق اضرب، نيش عبد الخالق. يلا ورده. عاش ايدك ورد عبد الخالق. يعني حتى عاش ايدك حبيبي. ما ترهم صدفة. عاش ايدك حبيبي. ما ترهم صدفة. اتصل صدق نيشان خلاص. يلا سعلان البعود. يلا. روح تمشي، روح تمشي حبيبي. ما قريبه منه. مو انت ضربتها من هناك. مو جبت ثاني بس هسه ما نيشان زين. هاي بيها. قول ما قال عبد، مو قلت لك بيها؟ يلا خلينا نشوف المسافة. على البطور، خلا اقرب عليه حتى اشوف المسافة. اذا جبت مو اقول لك شو. يلا. بس. يلا عاد. اذا جبتها وتغلط قبل ارجع للبيت. لا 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 نرزلك ولا بد. جت بصفها، انا انتبهت عليها. يا صبا هذا بالقاع هنا. جيب له. إيه. يقول انا انتبهت عليه، لك يا هنا بالقاع. خليه هنا. ورده تحدي. يلا. كارته بال 25. يلا. هاي. كارته بال 25. يلا ماشي. جيبه. يلا طلع عبد الخالق. عبد الخالق كل عقلك تجيبه؟ ورده من ايش قد تحداني. ابو 25 نفسه يرجع. هاك هاي اللي قدام. جيبه. نقول مو بي. لا مو. والله. اسكت اسكت. خلاص. يعني هسه انا حتى ما اقدر اصدق نفسي، اثنين علي. لك الصبأ هذا العبد. صدق صارت قوية. بس لا اطلع. قد ما فتحت ونسيت. يعني تملت. انطيك ضربتين بعد شو تريد؟ لا هي كلها ضربتين. كلها ضربتين. خو انت ضربت 4. يلا ارجع. ما تقدر. مو بيدك. يلا هيا بنا. بس انا وردة. بس انا من هذا المكان. تعال جيبها. شنو نجيبها؟ مو جبتها؟ منه مرة واحدة صدق. زيني تعال. مرة واحدة مو مرة واحدة. هي. كم مرة هسه ما جبت؟ اخرس اخرس. ما بي. يلا ارجع البيت. حتى شنو هاي؟ هاي صدفة. ايه؟ هاي بعد صدفة. يلا اخذها وروح البيت، ما نشوفك بعد هنا. خالق. لا هاي هواي بعيدة. والله تعال. لما قضيت تايجر المسافة المحددة. يلا. لو اعرفها. حلو. وين جاية ضربة؟ طالعة. ايه. عدل النيشان. طلع عبد الله راسك؟ لا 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 تشاقى. لا عبد الله عبد الله باع موجههم وكل وحده. يلا انا ما عندك.